المزدوجة لتاريخ 20 أوت 1955 1956 حاملة شعار وفاء بناء واستقرار، تجعلنا نقف وقفة وفاء لتاريخنا ومن خطه بالدماء من شهداء ومجاهدين. رجال هذه الأمة الوفاء من شيمة المسلم، وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. أخذنا العهد هؤلاء على هؤلاء الشهداء وهؤلاء الأبطال على أننا نستمر في بناء هذا الوطن، نستمر في المحافظة على مكاسب هذا الوطن التي جاءت لكن جاءت بالثمن الغالي. لواءها المعقودة كما قال شاعر الثورة مثل زكريا رحمة الله عليه. نعم، التشهيد والاستمرارية في هذا الوفاء يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.